بحالة الإنسان الطبيعية يستطيع الإنسان إخراج السوائل والإفرازات من الرئة أو مجرى الهواء عن طريق السعال أو العطاس، لكن بحالات مرضية معينة لا يستطيع المريض إخراج هذه الإفرازات أو السوائل عن طريق السعال. حتى تنزيل هاي السوائل من المريض يقوم الممرض أما بالضرب على ظهر المريض أو استخدام أجهزة السكشن بامب، وهاي العمليتين دائما يكون بها أضرار جانبية أو سايد إفكت أو ألم للمريض، لذلك مع جهازنا الكومفورت كاف نستطيع إخراج هذه الإفرازات والسوائل من المريض بدون حدوث أي أضرار جانبية أو ألم للمريض. الجهاز يعمل على إخراج هذه السوائل والإفرازات عن طريق التحكم بضغط الهواء داخل الرئة، وأيضاً إحداث اهتزازات أثناء عملية الشهيق والزفير لإخراج هذه السوائل من الرئة. الجهاز يحتوي على 4 مودات واللي هي أوتو، مانيوال، بيركشن، أوسيليشن. يتم اختيار هذه المودات حسب حالة المريض واحتياجه إلها. يتم استخدام الجهاز أما عن طريق الماسك أو عن طريق التراكسومي تيوب. أيضاً الجهاز يحتوي على ريتشارجبل باتري وأيضاً على داتا ليخزن معلومات المريض حصراً. الجهاز كوري المنشأ ومتوفر حصراً لدى مكتب المنارة الزرقاء. بحالة الإنسان الطبيعية لا حايد أوكي يلا مرضية معينة لا نستطيع أو لا يستطيع المريض شنو أو دا أشرح، وأيضاً حدوث اهتزازات